اهلا ومرحبا بكم في عدد جديد ديال ماستروك. اليوم غادي نقدم لكم البعثة ديال النازا DART، Double Asteroid Redirection Test. وعلاش مهم انكم تعرفوها؟ باش نضمنوا المستقبل ديال الانسانية في الكوكب الارض ديالنا. قبل ما ندخلوا في التفاصيل ديال هاد البعثة، خاصنا نفهموا اولا شنو هما les astéroïdes وعلاش غادي يقدروا يهدوا الحياة ديالنا في الارض. les astéroïdes او لا asteroids ولا كواكب اللي بغيتو بالعربيه، هو جسم صخري بحال شي حجره هائلة كتجول في الفضاء. les astéroïdes اللي كنقدروا حنا نشوفوهم من الارض ديالنا بانوا في الاعوام الاولى اللي تكون فيها النظام الشمسي ديالنا. اليوم قدينا نكتشفوا 1,113,527 astéroïde في النظام الشمسي ديالنا، والغالب ديال هاد les astéroïdes كاينين من بين كواكب المريخ و جوبيتر، في واحد البلاصة مسمينها العلماء asteroid belt، اولا بالعربية حزام الكويكبات. اكبر astéroïde معروف في النظام الشمسي ديالنا سميتو فيستا، والقطر ديالو كيوصل حتى 530 كيلومتر، بحال الا شديتو الطريق من الصخيرات لاكادير في l'autoroute. والعلماء كيتبعوا المسار ديال هاد les astéroïdes لحقاش شي وحدين منهم كيقربوا بزاف من الارض اولا كاع انهم يتنفجروا في السطح ديال الارض. هادشي كيشكل خطر كبير على الانسانية. البعثة DART، Double Asteroid Redirection Test ديال نازا هي أول بعثة فضائية باش أنهم يجربوا تبديل المسار ديال شي astéroïde في الفضاء نيت، باش نهار يقرب لينا شي، الله يحفظ، astéroïde عملاق في الكوكب الارض ديالنا نكونوا واجدين باش نبدلوا ليه المسار ديالو ويمشي بعيد علينا. هاد البعثة DART كتكون من واحد صاروخ بسيط ماشي كبير بزاف، يلا وصل قد شي طوموبيل، فيه غير واحد الكاميرا وجهاز باش يتوجه في الفضاء بوحدو. هاد الصاروخ صيفطوه من الارض في 24 نوفمبر 2021، قدر يتحطم في 26 سبتمبر 2022 على واحد astéroïde صغير سميتو ديمورفوز، اللي القطر ديالو صغير بزاف، غير 160 متر. هاد الكويكب كيدور على واحد ال astéroïde كبير سميتو ديديموس، ومدار واحد كيدوم 12 ساعة تقريبا. في 11 اكتوبر 2022 نازا اكدت ان المدار ديال ديمورفوز على ديديموس صغار ب 32 دقيقة من بعد باش تحطم عليه الصاروخ ديال DART mission. خاصكم تفهموا ان هذا الحدث الفضائي كيشكل خطوة مهمة ديالنا كإنسانية، لحقاش لأول مرة في التاريخ قدينا نبدلو المسار ديال شي جسم فضائي بعيد علينا بزاف. ايوا النهار يقرب لينا شي astéroïde اللي يقدر يتحطم علينا، راه نقدروا نصيفطوا عليه الصواريخ باش يبعد علينا ونقولوا ليه الله يعاون. هانتوما عارفين الاساس ديال بعثه النازا DART والاهميه ديالها. كنتمنى انا هذا الفيديو عجبتكم، وما تنساوش تصيفطوها للاحباب ديالكم والعائلة يقدروا تهتموا بهاد المواضيع ديال الفضاء. ايوا تابوناو la chaîne ماستروك، اول chaîne ديال l'astronomie بالدارجه، وتلايكو وتكومونتيو هذا الفيديو. bye bye.